رانا صايمين، راني نشرح لكم في الدرس. أوه، الشيخ رجع دجاجة محمرة. انا دجاجة محمرة. انت دجاجة محمرة شهية. أستاذ أمني شتك دجاجة محمرة. اسمع، مانيش من الصحراء نجي نعجنك كيما السوفلي. دي أستاذ كرشي راهي تغني صوت صفير البطن، اسمع. صوت صفير البطن هيا الدنيا مغربي. سكتي صاي سكتي، مش تبهدلي فينا. دجاجة بلا صوص دجاجة دجاجة دجاجة. اللهم اني صائم. شكون يقدر يعطيني تعريف الكهرباء؟ استاذ تريسيتي. ايه تفضل تشوف. استاذ، هي شعور كي تشوف الماكلة قدامك وتكون صايم، التريسيتي تضربك. استاذ مانيش نتمسخر، ما تهبلوني وديني جيعان انا يا اولادي. فهمكم غير بالتي هي احسن. رمضان موش غير تاع ماكله، رمضان تاع عبادات وصلاة. راكم حاسبينها سهله، mais c'est pas possible، راكم مصروعين، هذا غير رمضان. شوفوني انا tranche بيتزا، شوفوا مليح. الشيخ الفرنسي فرجعت بيتزا. كول تاكل، شكون اللي ياكل؟ مدام انا ناكل. شي تاكل؟ مدام انت قلت لنا لا تاكلوا بيتزا، ناكلوا راسك. ياكل راسك ان شاء الله. merde، عندك négatif deux. صديقه مكاش من هذه. شربتش الماء مليح، انا غايضتني.